السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. احنا هنعمل اكله كده كله دس في دس. يعني ايه يا ستي انت؟ دس في دس. الفراخ مدسوسه والبطاطس مدسوسه وهنعمل الرز مدسوس. خلاص، تبقى اكله جميله واقتصاديه وحلوه وزي الفل. ما فيهاش اقتصاديه، هي فيها لحمه يبقى ما فيهاش اقتصاديه، بس هي اكله جميله جدا وخفيفه ويعني حلو على قلوبنا. خلاص تعالوا يلا ما نشوف احنا هنعملها ازاي. وقومي يلا، لو انت مكسله تعملي اكل قومي اعملي اكل ويلا وشجعي كده عشان ولادنا لما يجوا من المدرسه يلاقوا اكل. احنا طبعا ولادنا جم من المدرسه ما لقوش اكل عشان هما جايين معايا فبياكلوا اي حاجه بقى ونعمل اكل. يلا بقى بسرعه يا ست، انت رغايه ليه؟ يلا بقى هنقول لكم برده، لو اول مره تشوفونا في القناه اشتركوا بقى بعد اذنكم، وايه ولو عجبناكم وحطوا لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا زر الجرس. يلا بينا. انا معايا بطاطس اهيت مخرطينها درنشات زي ما انتم شايفين، وشايفين البصل. طبعا انا حطيت عليه توابل، اللي بقى كل التوابل اللي عندي، ملح وفلفل وكمون وكزبره وحبه وقرفه وجنزبيل وكركم. كل التوابل اللي عندي حطيتها فيها وملح. خلاص، وفرمنا شرشق طماطم بقى حلو كده ايه. وهنحط البصل ده كله انا جايباه للفراخ للفراخ والبطاطس. خلاص، ناخد المعلقه دي هنسيبها ابدا، والله ما انا سايباك. بحبها بقى تعزز ايه اللون كده بتاع الصلصه بتاعتنا. هي طماطم حمرا بس يعني ايه تديها ايه طعم حلو كده. خلاص كفايه كفايه. طبعا بقى انا حطيت عشان ايه اقلب كله مره واحده، ما نقعدش بقى نقلب الطماطم مره والبصل مره. يا ستي ده وجعت لنا دماغنا، كل حاجه بتقلبيها. وهناخد شويه فلفل برده من المتخرطين ده، وهنقلب بقى البصل بتاعنا والفلفل والحاجتنا كلها. وانا حاطه ايه ملح، بس هحتاج ملح تاني. هحط برضو ايه ملح ليا كده. خلاص، يبقى انا ظبطت ملح وكل حاجه. في الاخر بقى كده ايه هحط بقى ايه معلقه زبده معلقه سمنه الموجوده عندنا ايه هحطها. وفي الاخر خالص هوريكم وهنحط ايه للوش تاني عشان نخليه ايه لونه حلو كده وجميل. وهنزيد ميه عندنا بقى، ميه شوربه اي حاجه اللي انت هتحطيها موجوده عندك حطي. انا ما عنديش شوربه طبعا، وهعمل ايه ميه. خلاص، وكده كده ايه انت هتحط ماده دهنيه فمش مشكله عندنا. إيه طبعا انا عامله بقى كميه ما شاء الله عشان الولاد، لان انا هبقى نبطشيه ويبقى ايه عندهم اكلهم تاني يوم يسخنوه كده وزي الفل. خلاص خلصنا كده اول وصفه. هحطها على البوتاجاز حوالي تلت ساعه تغلي، وبعدين هحطها في الفرن بحيث ان هي ايه الوقت اتاخر علينا وكده فايه تلحق تستوي. لكن لو انت براحتك ممكن تخليها تغلي غلوتين اتنين، بس دقيقتين اتنين غلي على البوتاجاز وبعدين تسيبها في الفرن. خلاص، انا هسيبها شويه معايا تخش في نص سوا وبعدين احطها في الفرن. دخلنا بقى على وصفتنا التانية. هنحط البصل بتاعنا للفراخ اهو. الفراخ ما بتاخدش وقت طبعا، انا عشان قلت لكم متاخرنا ومش شغل وكده فمش هلحق اتبلها، فقلت ايه خلاص مفيش مشكله ولادي ايه، فقلت مش مشكله. فهي كده كده بتبقى ايه طعمها جميل. طبعا بقى احنا مش نافع الكلام ده، احنا نشمر وندعك بقى قوي كده. ومعانا اهي، هي طعمها بتبقى جميله جدا وبتاخد وقت في السوا فبتدي طعم ايه ونكهه جميل. طبعا احنا عاملينها جاهزه اهي كلها ما فيهاش اي حاجه. عاوزه تقطعي منابات اصغر من كده عشان تستوي معاكي قطعي، بس هي ما شاء الله الفرخه كبيره ومناباتها كلها كبيره هتستوي مع بعض. انت حابه تقطعي عشان ولادك مثلا الاطفال يبقى ايه ياكلوا الحته وما ياكلوش التانية مش مشكله. احنا كده كده اللي بيتبقى مننا برضو بيحافظوا عليها، لان انتوا عارفين ولادنا ايه كبار. لكن الاطفال الصغيرين بقى طبعا ما يفهموش الكلام ده، فانت ايه اعملي قطعها له. انا لقيتها بقى يا حبايب قلبي الصينيه دي مش هتنفع، هتبقى مزنوقه قوي، واهم حاجه حاجتنا تستوي براحتها وحلوه كده. فقلت خلاص هنقلها في صينيه واسعه، حتى لو واسعه شويه مش مشكله ايه تبقى حاجتنا تستوي براحتها كده، واحنا ايه ما نبقاش متضايقين كل شويه بقى مزنوقه كده الحاجه. لا نفرفر نخليهم ندلعها اخر دلع كده.
وبعدين التتبيله دي بقى هحطها عليها اهي على الوش. حلو. شايفين بقى الجمال، شايفين الحلاوه، شايفين وشمين. يا ريتكم تشموا، يا ريت تشموا والله ريحه التوابل تحفه جميله جدا. يلا ادي المهمه التانية خلصت، فاضل بقى حاجات بقى ايه بسيطه خالص. عرفتوا؟ الرز. يلا كوبايتين رز بقى غسلاهم وهمم ماشي، وهحط الملح بتاعي بتاع الرز عادي خالص مفيش مشكله، لا بزود ولا بقلل، الملح المظبوط. وهحط ايه معلقتين سمنه، معلقتين زبده اللي موجود عندي. خلاص يعني زيت عادي؟ لا زيت لا، هي سمنه يا زيت. واللبن طبعا غاليينه جاهزين ومشغلين الفرن بقى، هنقلبهم كده اهو. يا ساتر يا رب على الحلاوه. زدنا اللبن بتاعنا اهو، بنقلب كده الملح بتاعنا عشان يبقى الملح ما يبقاش في جزء واحد وتلاقيه ايه حته كده ملح تقابلك كده وانت بتاكلي ايه اهو. مفيش احلى من التلج. خلاص انا عملت كيلو لبن على نص حوالي اكتر من نص كيلو رز. خلاص اصبري يا نوجه، اكتر من رز، يعني اكتر من نص كيلو رز على كيلو لبن. خلاص او نص الرز عادي مثلا مفيش مشكله، بس ما تقلليش ولا تكتري عن كده. السوا ما ياخدش الوقت صح؟ طبعا هحطه بقى في قلب الفرن وعلى طول، مش هستنى يغلي فوق ولا تحت. خلاص هو طبعا بقى الزبده دي هتسيح مننا ووشه هيتحمر، وهوريكم بقى ايه الكلام الجميل. حطينا بقى تحت اهو ومشغلين الفرن والشوايه عشان ياخد وش اللي هو يبقى مفقع كده زي ما بيقولوا اللي هو وشه يبقى حلو كده، بدل لاني لو شغلت الفرن من تحت ونشف الرز وجيت ادي وش هتلاقيه كانه رز متحمر، لكن انا عاوزه الوش اللي هو بيبقى جميل ده. خلاص يلا عشان ما تقولش عليه. وكده بقى يا حبايب قلبي الاكل جهز وبقى جميل وزي الفل. وشايفين البطاطس بتاعتنا لونها جميله واتحمرت وخدت وشها ومستويه وزي الفل. طعمها جميله بس سخنه بقول لكم جميله. الحقوا الست دي هتخلص الاكل من قبل ما ياكلوا. وده الرز اهوت المدسوس اللي بملح جميل جدا، وبقول لكم اهو ما شاء الله لا معجن ولا فيه اي حاجه، ومستوي زي الفل برده ووشه حلو. والفراخ برضو اهيت مستويه زي ما انتم شايفينها. برضو الكاميرا مش عارفه ليه مغمقه الرز والله عن كده، بس هو كان وشه تحسيه بني كده جميله خالص. ويومنا خطفت مني حته اللحمه، ماليش دعوه انا عاوزه اللحمه، هاتولي حته اللحمه. شوفي عماله اكل مانيش عارفه اتكلم، خلاص عماله جوعنا بقى خلاص. يلا قولوا لنا بقى لو اكلنا عجبكم، حطوا لنا لايك واشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس، وقولوا لنا ايه رايكم بقى وشايفين المخلل اهو.